الأخطبوط والدم الأزرق. الأخطبوط والدم الأزرق. الأخطبوط إنه ذلك الكائن المدهش المعقد في تركيبه وخصائصه، ذو الدم الأزرق الغريب، على الرغم من أنه يحتوي على 500 خلية عصبية فقط موزعة في جميع أنحاء رأسه وجسمه، مقارنة ب100 بليون خلية عصبية في أدمغتنا، فإن قوة دماغ الأخطبوط ليست واضحة بسهولة من الوهلة الأولى، لكنها أثبتت قدرة كبيرة على التخطيط والتفكير وتوقع المخاطر والمواجهة. ما يجعل تلك المخلوقات الذكية قابلة للتكيف وقادرة على التصرف هو دماؤها، فالصباغ نفسه الذي يعطي للدم في الأخطبوط اللون الأزرق هو نفسه المسؤول عن الحفاظ على هذه الأنواع على قيد الحياة والمساعدة في تكيفها في درجات الحرارة القاسية. هذه المادة التي تعطي للدم اللون الأزرق تسمى بروتين هيموسيانين، وهو بروتين يحتوي على ذرات من النحاس التي ترتبط بعدد مساو من ذرات الأكسجين، ويتحول إلى اللون الأزرق عند أكسدته، وهو جزء من بلازما الدم في اللافقاريات. هذا الهيموسيانين الملون يرتبط بالأكسجين وينقله عبر الدم إلى جميع أنحاء الجسم لتزويد الأنسجة بالأكسجين، فهو يعتبر عاملاً حاسماً في بقاء قدرة الأنسجة على القيام بوظائفها. ومن ناحية أخرى فإن للأخطبوط 3 قلوب كما هو معروف، ولذلك فهو يحتاج إلى كميات من الأكسجين أكبر من تلك التي تحتاجها اللافقاريات الأخرى. بالتالي فإن الهيموسيانين يسمح للأخطبوط بالحصول على إمدادات متزايدة من الأكسجين حتى عندما تكون غير متاحة في البيئة المحيطة، وهو ما يضمن بقاء الأخطبوط على قيد الحياة في درجات حرارة قد تكون مميتة لكثير من المخلوقات الأخرى.